عين ارتفع الضغط عندي من زود التفكير. وانا عيني واحدة حمراء، الحين استوى اثنتين حمر. حاسب ابوي حاسب الدعوة خلق الله مسرعين دبي. والمفاجأة ما حصل. المفاجأة ما حصلنا، خلنا اول ناخذ المفاجأة. صاير. ما يعني رجال مو ما رقدت برا طول الليل، ما افكر شو هالمفاجأة؟ شو هالمفاجأة؟ يوم باكر اليوم تعدلت عقليا وجسميا كيف ترتبت اموري. ما شاء الله. لا ترى الهدية ما اعرف شو تي. قلت بتعدلها. قعدت هي حبشه. ما شاء الله. تعدل لها. يوم بادين ما عرفت. انا يوم عرست ما تعدلت التعديل. يوم عرس. يا اخوي احكي انك سامت صراحة مرة. ترى سامت قلتوا لي. لكن تهيأت نفسيا وجسديا وشكليا. يعني الامور كلها جاهزة. فري شو تشوفها؟ اضحك انت والله لا تضيق بي والله فهم القطار. يا اخوي خبروني شنو المفاجأة؟ ترى عذبتوني متابعين يتصلوا بي عذب شنو المفاجأة خبرنا؟ قلت انا لو دله كان اروح بقول لكم ما يبوا جاي. ما اعرف شنو المفاجأة، اقول مرات شقة، مرات سيارة، شو هالمواضيع؟ كل شيء في وقته حلو. يا عزيز ما اسمعك اياها بوقته حلو يا حلو. يلا نسير يلا نسير يلا بسم الله يلا بسم الله. هالريال بعد انه حي؟ انا بوش من حياة عليك والله المفاجآت تسوين كذي. شوف انا كيف اسوي؟ هيبة وشخصية وتواضع وانسان محترم. شوف الهيبة ذي كيف. وانت وين؟ دوام لا توصص بالشيء، لا تقول لي وين، لا توصص بما فيه ترى بارد. مجهزين لمفاجأة لكن كل شيء في وقته حلو. حلو. عروض طيبة مجهزينها في هذا المحل الفنان، وبعدها إن شاء الله بتجيك المفاجأة إن شاء الله. يلا عروض جمعة السعد في جميع أفرعهم والأونلاين من اليوم إلى نهاية الشهر. احنا موجودين في فرع العين مرة مقابل أسواق رفاه. تعالوا داخل ونخبركم العروض الحلوة اللي مجهزينها لكم. يلا بسم الله. على 9 دراهم 9 دراهم 9 دراهم 9 دراهم. شو براك تخبلت وجهك؟ شو على 9 دراهم؟ بطانية على 9 دراهم في السعد Outlet Home. تعال تعال عندي تعال، تخيل لحاف النفر ونص على 79 درهم. والنفرين كم يا؟ على 99 درهم، شو الاشكال الموجودة؟ قوم نش قوم اوي ها. الا مريح يا جماعة الخير مريح، خلانا راقدين شوي. اللحاف الفندقي الاكثر مبيعا في السعد هوم، النفر ونص على 99 درهم، النفرين على 149 درهم. قوم نش قوم. ابوي مريح خلانا يا اخي نايمين شوي. شوف فيك ترى هذا ما البان ذا. انا نعشت من قوة العرض، هذا يقول لك 4 فوط قطن 100% صناعة تركية على 29 درهم. كان فوق ماي طايح. لحاف مخمل ناعم، صوب واحد مشجر والصوب الثاني سادة، ال Super King على 179 درهم. قسم السجاد في السعد هوم تصل خصومات إلى 75%، الأسعار تبدأ من 79 درهم. بلاش. تسمع هذه الاسعار حلوة على 49 79 بطيح بطيح صاير عمرك 99 79. هذه العروض الفنانة بتحصلها موجودة في جميع افرع السعد هوم. تعال هنا تعال الصوب قسم التلابيس في السعد هوم، الاسعار تبدا من 39 درهم، كل القياسات بتحصلها موجودة. يلا يا ريحته. الفواحات 19 15، لا تفوتكم الاسعار الخيالية في جميع افرع السعد هوم. نزل تطبيق ولا زور اقرب فرع، عندهم تقسيط عن طريق تابي وتمارا على 4 دفعات.